بتعرف إنه عدد كبير من الطلاب بغير اختصاصه الجامعي بالسنة الأولى من التحاقه بالجامعة. ليش؟ لأنه بكل بساطة ما تعلموا الطريقة الصحيحة لاختيار الاختصاص المناسب لهم، وكمان لأنه ما حضروا هيدي الفيديوهات وهيدي السلسلة. بهذا الفيديو بدنا نحكي عن قاعدة أساسية لتساعدنا نحسن اختيارنا ونختار الاختصاص الأنسب ونتقن فن الاختيار. ولكن بدنا نقول لك شيء، هل في حظ عن جد؟ وفي ناس عندها حظ كبير كتير؟ بنقول لك هون انه في نوع من الحظ انت اللي بتطلبه، لانه حقيقة الحظ هي فرصة زائد استعداد. فأوقات بيجي فرصة عمل باختصاصك وبتحتاج إلى مهارة باللغة الإنجليزية، فرصة واستعداد، ولكن أنت ما بتكون مستعد، أنت ما بتكون شاغل على لغتك الإنجليزية، فهون بتضيع منك الفرصة. فالحظ بيعتمد على مدى استعدادك، وكمان أوقات أنت بتجي فرصة عمل وبتكون مستعد، فهون بتصير شخص محظوظ. فبدي أقول لك إياه إنه الحظ كتير بيعتمد على اختيارنا، كتير بيعتمد على استعداداتنا. القاعدة اللي بدنا نحكي عنها هون هي قاعدة رفق، وهي القاعدة الأساسية لاختيار الاختصاص الجامعي المناسب. قاعدة رفق يعني رغبة، فرصة، وقدرة. أي اختصاص جامعي ليكون المناسب بدها تتوفر فيه 3 شروط: تكون بترغب فيه، عندك فرص موجودة بقلب هذا الاختصاص، وكمان لديك القدرة انك تفوت على هذا الاختصاص. نبلش بالرغبة. الرغبة هي الدافع الأساسي لاختيار أي اختصاص. اسأل نفسك دايما شو هي التخصصات اللي بتحس حالك بتميل لها، أو أنت بتحب تفوت على هذا الاختصاص، بتحب تدرس هذا الاختصاص. جيب ورقة وقلم واكتب 3 اختصاصات بالترتيب بتحس حالك إنك بتميل لها: هندسة، برمجة، علم نفس، تربية، أي اختصاص بدك إياه. ولكن التفت، ما تنخدع بالعناوين البراقة، بل بالعكس روح اطلع وجيب معلومات عن هذا الاختصاص. شو بيدرس، شو مستقبله، شو الفرص المأمنة بهذا الاختصاص، شو المهارات اللي بيحتاجها هذا الاختصاص. وهول الأسئلة بتقدر تعرف الإجابة عنهم من مصادر مختلفة. ولكن التفت، اسأل ثم اسأل، وجيب معلومات، مش خبريات فلان شو بيقول وشو فلان شو بيقول. حاول جيب معلومات مهمة وحقيقية. النقطة الثانية هي الفرصة، والفرصة بتعني توفر فرص عمل لهذا الاختصاص وحاجة المجتمع له. ولكن دايما تذكر انه الشخص المميز هو اللي بيصنع فرصه. طيب بعد ما انت حددت التخصصات اللي بتحبها، كمان عليك هون انك تروح تجيب معلومات عن توفر الفرص الوظيفية لهذا الاختصاص. طيب كيف بعرف الفرص الوظيفية لهذا الاختصاص وتوفرها؟ هذا الشيء بيختلف من بلد لبلد تاني، وكمان بيختلف من وقت لوقت تاني. ولكن اللي ممكن تعمله انك تروح تسأل اصحاب الاختصاص وقديش هن لقوا شغل، وقديش بأي سرعة لقوا شغل او ما لقوا شغل بمجال اختصاصهم، وتسأل عن كافة التفاصيل. وكمان ممكن انك تروح على الجامعات وتشوف اذا فاتحين هيدا التخصصات ولا لا. التخصصات اللي فاتحين الجامعات بتكون هي تخصصات ماشية. طبعا هيدي علامات بسيطة، ولكن قد تساعدك انك تفهم سوق العمل اكثر وتشوف اذا متوفرة فرص لهيدا الاختصاص الجامعي. النقطة الثالثة بقاعدة رفق هي القدرة. والقدرة هون بنقصد فيها المهارات اللي انت بتحتاجها لتكون ناجح بهذا الاختصاص. مثلا خلينا نفرض انك انت عندك ذهنية رياضية عالية، وعندك سرعة بالحسابات، وبتشوف كل الدنيا كرياضيات. هون انت قد يكون الاختصاص المناسب لك اللي هو خاص بالهندسة او بالرياضيات وغيرها من التخصصات المرتبطة بهذا الموضوع. او انت قد يكون عندك مهارة بالتواصل، بإيصال الافكار، بالاقناع. بتشوف أصدقائك دايما بيلجأوا لك لتساعدهم بحل مشكلاتهم، بيستشيروك. فكمان هون أنت ممكن تكون التخصصات التربوية، علم نفس، تربية مختصة، ممكن تكون هي التخصص المناسب لك. تذكر دائما أنه ما تقارن نفسك مع الآخرين، ما تقارن حالك مع أي حدا من الناس، لأنه المهارات مختلفة بين الناس، كل شخص عنده مهارة بتميزه عن الآخرين. وكمان حط ببالك قاعدة، انه كل ما توافقت قدراتك مع متطلبات هذا الاختصاص، كل ما كانت نسبة تكيفك مع هذا الاختصاص ونجاحك بهذا الاختصاص رح تكون اعلى. وهون بالخلاصة خلونا نعطي تطبيق عملي. نحن اول شيء كتبنا التخصصات بناء على الرغبة، اكثر تخصصات بنميل لها كتبناها. 2، رحنا فتشنا عن معلومات حول هذا الاختصاص، شو بيدرس، شو مستقبله، هل في توفر لفرص وظيفية بهذا الاختصاص ولا لا.
3 رحنا شفنا شو القدرات اللي بيتطلبها هذا الاختصاص، وكمان شو القدرات الموجودة عنا. ونحن بالفيديو القادم رح نعطيك أداة مهمة جدا لتعرف شو الاختصاصات المناسبة لشخصيتك وشو المهارات اللي أنت عندك إياها. طيب بعد ما مشينا بهول 3 خطوات، خلينا نعطي مثال. لنفترض أنك أنت شخص محتار بين 3 تخصصات: برمجة، علم نفس، وتربية مختصة. لما رحت تشوف شو انت بتميل له اكثر شيء، شو بترغب فيه، لقيت انك انت كثير حابب تعمل علم نفس. ولكن لما جيت لتشوف شو هي القدرات اللي عندك، لقيت انه كثير بتتناسب وقدراتك عالية جدا بالمجال اللي خاصه بالبرمجة. طيب فهون قدراتك صارت مرتبطة كثير بمجال البرمجة. كمان لما رحت لتفتش عن فرص العمل وتشوف شو أكثر اختصاص متوفرة فرص عمل لإله، فلقيت انه البرمجة في طلب عليها كثير وفي توفر لفرص العمل لها بهذا الاختصاص. فهون بالنتيجة بيطلع عنا أنه اختصاص البرمجة هو الاختصاص الأنسب من ناحية القدرة ومن ناحية فرص العمل، وكمان أنت عندك رغبة فيه، ولكن رغبتك بعلم النفس هي أعلى. فالاختصاص الأنسب لك بيكون هون اختصاص البرمجة. طيب شو بعمل إذا أنا بحب علم النفس كتير؟ بنقول لك فيك بعدين تفوت اختصاص تاني، أو فيك تعمل دورات وكورسات بتساعدك لأنت تشبع هذا الشغف عندك أو الرغبة لتعلم اختصاص علم النفس. وهون بنهاية هذا الفيديو بنكون تعلمنا القاعدة الأساسية لاختيار الاختصاص الجامعي اللي هي قاعدة رفق، وكمان عرفنا أنه الحظ هو فرصة زائد استعداد. فاشتغل على حالك واتكل على الله واختار الاختيار الأنسب.